السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى إن شاء الله تكونوا بصحة جيدة وبألف خير. اليوم إن شاء الله جيتكم فيديو جديد ودرس جديد، وهذا الدرس هذا يتحدث على لو بريزون، الحاضر أو المضارع. بقاو معايا حتى نهاية الفيديو إن شاء الله باش تفهموا الدرس مزيان، وإلا ما فهموش يوقف الفيديو ويرجع غير بشوية باش يفهم الدرس. اليوم ان شاء الله مع لو بريزون. ايوا ان شاء الله قبل ما نبداو الدرس ديالنا بدي نعطيو واحد التعريف ديال بريزون. لو بريزون de l'indicatif indique une action qui se produit au moment où l'on parle. Le présent يعني الحاضر أو المضارع. Le présent de l'indicatif indique une action qui se produit au moment où l'on parle. يعني البريزون أو المضارع يدل على حدث يتم أثناء الكلام أو عادة تتكرر أو حقيقة علمية ثابتة. بريزو أو المضارع يدل على حدث يتم أثناء الكلام أو عادة تتكرر أو حقيقة علمية ثابتة، يعني يدل في الحاضر، الزمن الحاضر، يعني دابا بريزو الزمن الحاضر. هناك واحد التعابير نشوفوها دابا، تعابير تدل على زمن الحاضر، تعابير تدل على زمن الحاضر أي بريزون. maintenant هي الآن. aujourd'hui اليوم. chaque كل زائد فترة زمنية. exemple chaque matin كل صباح. chaque semaine كل أسبوع. tout يعني كل زائد فترة زمنية. exemple tous les soirs كل مساء. نعاودو maintenant الآن. aujourd'hui اليوم. chaque كل زائد فترة زمنية. chaque كل بليس فترة زمنية. chaque matin كل صباح. chaque semaine كل أسبوع. tout كل زائد فترة زمنية. كل زائد فترة زمنية. tous les soirs كل مساء. يعني هذا كل التعابير تدل على زمن الحاضر أي بريزون. اللي ما فهمش يوقف الفيديو ويخدم غير بشوية ويتبعيه بشوية باش يفهم الدرس. تنقسم الأفعال في الفرنسية إلى ثلاثة مجموعات. تنقسم الأفعال في الفرنسية إلى 3 مجموعات. المجموعة الأولى هي les verbes de premier groupe. ثاني مجموعة هي les verbes du deuxième groupe. وثالث مجموعة هي les verbes
du troisième groupe. Les verbes du troisième groupe. يعني قلنا تنقسم الأفعال في الفرنسية إلى 3 مجموعات. المجموعة الأولى هي les verbes du premier groupe. les verbes du premier groupe. المجموعة الثانية هي les verbes du deuxième groupe. du deuxième groupe. du deuxième groupe. المجموعة الثالثة هي les verbes du troisième groupe. du troisième groupe. les verbes du troisième groupe. ان شاء الله غادي نشوفوا يعني كل مجموعه غادي نشرحوها بوحدها باش تنفهموا مزيان. قلنا les verbes du premier groupe, les verbes du deuxième groupe et les verbes du troisième groupe. هذه هي اقسام افعال مجموعات ديال الفرنسيه. الاقسام ديال الافعال في الفرنسيه تنقسم الى 3 مجموعات. نركزوا مزيان وكل مجموعه غادي نشرحوها مزيان بوحدها. شفنا اليوم الدرس ديال لو بريزون في لا كونجيغاسيون، يعني لو بريزون الحاضر او المضارع. شفنا التعريف ديال لو بريزون بالفرنسيه وشرحته لكم بالعربيه، وشفنا التعابير اللي تدل على زمن الحاضر. شفنا بعض التعابير تدل على زمن الحاضر. وشفنا لي جروب، يعني ينقسم الافعال الى كم تنقسم الافعال في اللغه الفرنسيه الى 3 مجموعات. يعني الافعال في اللغه الفرنسيه تنقسم الى 3 مجموعات. دابا غنعطيو كل مجموعه غنعطيو فيها دي زيكزامبل، امثله. واللي ما فهمش الدرس يوقف الفيديو ويرجع غير بشويه تيفهم. دابا ان شاء الله غادي نعطيو دي زيكزامبل في المجموعه لو بروميير جروب. المجموعه الاولى يعني لي فيرب دو بروميير جروب. لي فيرب دو بروميير جروب اللي تيكون في لافان ديالو او ار كي سو تيرمين بار او ار. دائما تيكون فيه او ار في الاخر. بروميير جروب. لي فيرب دو بروميير جروب. عندنا ناجي. ناجي que se termine par ER. ناجي. manger. هذه des verbes de premier groupe. manger. acheter. Des verbes de premier groupe. D'abord, غادي ندوزو des exemples de deuxième groupe. Les verbes de deuxième groupe. Les verbes de deuxième groupe. Finir, que se termine par IR. Finir. Quel est le premier groupe qui se termine par ER? Manger, nager, acheter. Donc, il y a des verbes qui se terminent par IR, ce deuxième groupe. Finir. Choisir. شفنا grandir يعني les verbes du deuxième groupe. finir, choisir, grandir. دابا غادي ندوزو les verbes du troisième groupe. les verbes du troisième groupe que se termine par ir ولكن ماشي دائما تتكون هكا، تتكون بعض الحالات خاصة.
par exemple. دابا نعطيو دي زيكزامبل. dire mettre انا تنكتب لكم كبير وواضح باش يبان لكم الخط مزيان. faire دابا شفنا لي groupes de premier groupe les verbes de premier groupe nager, manger, acheter. وشفنا les verbes de deuxième groupe finir, choisir, grandir. وشفنا les verbes de troisième groupe dire, mettre, faire. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنسونيش من اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، واللي كان اي تساؤلات خليوها لي في كومونتير، واللي ما فهمش الدرس يرجعوا بشويه ويوقف الفيديو ويمشي غير بشويه بشويه. ان شاء الله غادي نشوف معكم كل جروب غادي نعطيو فيه امثله وغادي نخدمو يعني في الحاضر بريزون، لان ما خدمتش معكم، انا غير شرحت لكم لو بريزون ويعني واقسام الفعل. يلا باي باي عليكم.